حوالي مكسب 20%. لو انا هنبص على سهم دايس اللي ضرب معانا كان في الخسارة جنيه 75 قرش، يسجل معانا نزول حوالي 3.5%. وده ما زعلنيش لأن وقف الخسارة بيساوي إدارة مخاطر ناجحة، وده اللي بيحافظ على رأس المال، لأن اعترافي بالخسائر الصغيرة هيبقى مكسب على المدى الطويل. أول الصفقة إن شاء الله في صفقة برايم الأبطال. بصيت على شمعة 25/3 لقيت الار اس اي شكله كويس والمجد كويس، فسحبت عليها صفقة 1/3 عشان يكون الهدف بتاعي 2 جنيه 57 قرش، يعني حوالي مكسب 20%. تنبيه مهم جدا: هذا المحتوى تجربة شخصية فقط وليس توصية شراء أو بيع. أنا لست مستشارا ماليا، القرار الاستثماري مسؤوليتك الشخصية بالكامل. أنا شخص عادي بتداول في البورصة المصرية، بشارك كودات فيديوهات في وقت فراغي. مش كل يوم هقدر أعمل ده بسبب طبعا إن أنا أكون مشغول وعندي التزامات في حياتي الشخصية، بس هحاول على قد ما أقدر أنزل كل يوم فيديوهات ريلز الحاجات اللي حصلت النهاردة وكده. الأسهم اللي ضربت مقاسته بلوز، الأسهم اللي وصلت للهدف، الأسهم اللي هدخلها،